السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المهندس طارق ممدوح في الحلقة الثالثة من سلسلة تعليم البي اتش بي. احنا بدأنا في الحلقتين اللي فاتوا، اتعلمنا ازاي نعرف المتغيرات وتعرفنا على conditional statements زي الاف والالس والالس اف، وشوفنا امثلة على كده. هنتكلم النهاردة بشكل اعمق شوية على ازاي ان احنا نطور الاداء بتاع conditional statements. كمان هيتعلم نوع جديد من الكونديشنال ستيتمنتس باستخدام ستراكشر اللي هو السويتش. هنتكلم برضو على ان احنا ممكن نعمل كونديشنالز يكون فيها ابداع، يعني مثلا ممكن ان احنا بدل ما بنحتاج في المرات اللي فاتت اللي اتعلمنا فيها ازاي نسبمت من HTML فايل لملف تاني PHP، بدل ما بنحتاج ملفين ممكن نضم الملفين في ملف واحد بس، يعني يبقى ملف واحد بس بيسبمت لنفسه ونحط كونديشنال فيه شويه ابداع كده بيشوف اذا كان الفورم ديت اول ما بتفتح ولا بتفتح بعد السبميت، ويبقى هو ملف واحد بس بي اتش بي بدل ملفين، واحد اتش تي ام ال وواحد بي اتش بي. برضه هنشوف حاجه يمكن نسيناها في وسط الكلام، ان احنا لو عايزين مثلا نزود value by 1 او increment by 1 او decrement by minus 1، فاحنا ممكن ان احنا نستعمل حاجه بسيطه جدا اللي هي البلس بلس والماينس ماينس، هنتكلم عليها. في نفس الحلقة برضه هنتكلم على ان احنا لو عندنا عايزين نجيب زي لوب تعمل تاسك معينة او تتكرر التاسك ديت كذا مرة عندنا، فازاي ان احنا ممكن نتعلم structures اللوب، منها طبعا الوايل. برضه هنطور بعد كده الوايل لو عايزينه يبدأ ينفذ البلوك بتاع اللوب الاول، وبعد كده يبتدي ان هو يسأل الكونديشن اللي هو بيخلي اللوب تفضل تستمر. هنشوف ازاي ان احنا ممكن نعمل حاجة اسمها دو وايل بدل وايل. وهنكمل بعد كده على موضوع ان احنا لو عايزين عدد معين بقى من اللفات او الاتريشنز بتاعت اللوب ممكن نعمل دوت من خلال الفور لوب. وهنتكلم على بعد كده لو عايزين في جداول موجودة عندنا، عايزين عدد مثلا الصفوف وعدد الأعمدة يبقى دايناميك، هو اليوزر يحدد بنفسه، نسأله انت عايز كام رو، عايز كام عمود، فيبتدي ان احنا استجابة لطلباته دايناميكالي نرسم له التيبل على الشاشة. يعني هيكون في أمثلة شيقة في الشغل. وهنبدأ أول حاجة الستراكشر الجديد بتاع السويتش اللي احنا هنتكلم عنه مع بعض دلوقتي. لو بنتكلم على السويتش فاحنا عندنا الستراكشر بتاع السويتش بيكون حاجة زي الشكل العام اللي انا هظهره دلوقتي. يبقى عندنا في سويتش في فاريبل بناخد القرار بناء على القيمة بتاعته، وكيس مثلا انه كان بيساوي فاليو معينه بنعتبرها مثلا كونديشن بترو، او ان في فاليو معينه هو بيحققها، هيبتدي رد الفعل انه هيعمل السطور او الاسطر بتاعه الكود اللي هي مكتوبه بعد الكولون ديت. اذا ما تحققش الشرط دوت ممكن نديله شرط تاني ونشوف اذا كان بيتحقق ولا لا، او نديله فاليو تانية ونشوف بيتحقق ولا لا بعد كلمه الكيس برضه، ولو اتحقق يبدا ان هو ينفذ الكود البديل دوت. وسو اون بقى عندنا حالات ممكن ان احنا نستعملها. طبعا المثال ده بيبقى كويس لو احنا عندنا مثلا الطالب بناء على الدرجه اللي هو حصل عليها في الامتحان بنديله مثلا تقدير جيد، جيد جدا، امتياز. ممكن يبقى عندنا في كيسز للتقدير على حسب هو حقق انهي كيس او انهي رينج من الفاليوز، فنبدا نديله التقدير اللي يناسبه. ممكن ناخد برضو مثال للموضوع دوت. كان في مثال عملناه بتاع اللي هو على حسب اليوم اللي هو اليوزر بعت لنا الفاليو بتاعته، فاحنا بنقول له هياكل كذا في اليوم دوت. كنا عملنا المثال دوت المرة اللي فاتت، ممكن افكر حضراتكم. فلو لقينا نبص الفورمة مع بعض هنلاقي ان احنا عندنا الفورمة ديت عبارة عن select element، والselect element دوت لو حد ضغط على اختيار من الاختيارات وضغط على البوتون بتاع submit كان بيرسل الفايل اللي هو الcooking.php الفاليو اللي هو اختارها، والفاليو ديت كانت بترد عليه تقول الوجبة المخصصة لليوم دوت ايه. المثال ده كان معمول بالاف else، ممكن ان احنا نعمله بالسويتش. طيب الجزء الاولاني مش هنغير فيه، احنا بالنسبه لنا بنتكلم في التعديل في الجزء الثاني. فالجزء الثاني هيبقى عندنا مثلا فايل جديد، الفايل دوت هيبقى فايل زي ما اتعودنا السينتاكس بتاعه هيكون PHP، وهيكون ممكن نعمل له سيف دلوقتي.
ونحفظ مثلا باسم cooking.php النسخة الجديدة. هيبقى عندنا التعديل في الملف دوت، هنشوف ازاي مع بعض. في البداية احنا بنحاول ان احنا بنستلم في اول حاجة نستلم variable اللي هو الدي، اللي هو اليوزر السلكشن اللي عمله، بنستلمه بالجيت او بالبوست على حسب هو بعته بايه. وهنا كان مبعوث بالجيت يبقى احنا هنستلمه بالجيت. جيت الدي. بعدين الجديد بقى ان احنا مش هنعمل if و else، احنا هنعمل حاجة اسمها switch بيزد على، اهو انا اكمل لنا عشان احنا شغالين في السبلايم تكست، بيزد على الفاريبل اللي مبعوث اللي هو في الحالة بتاعتنا هنا اللي هو $day كيس. شوف بقى الكيس الفاليو بتاعته بكام، مثلا كيس انه ارسل لنا الفاليو 1، ساعتها هنعمل some action اللي هي كود ديت، ان احنا هنخلي مثلا السبيشال اللي هيطبع او الوجبة المخصوص في اليوم ده اللي هتطبع تبقى مثلا chicken in oyster sauce. وهنا لازم نعمل بريك عشان ما يعملش فولس رو، ان هو يكمل تنفيذ ويوصل للديفولت ينفذ الكود اللي موجود عند الديفولت دي في حالة ان هو بعت كود غير الاكواد المتوافرة. مثلا احنا عندنا الاكواد اللي ممكن يبعتها 1 و2 و3، لو بعت 4 مثلا اللي هو يوم السطر دي حاجة مختلفة عن الحاجات اللي هي متاحة ان هو يبعتها. لو في اي فاليو زي مثلا الفاليو 4 ديت، الفاليو المفروض انها مش هنستعمل مثلا كل الكيسز سويتش كيسز لغايه 4، لو عملنا مثلا سويتش 1 2 3 فهتبقى الديفولت كيس اللي هي ما عدا ذلك يعني 4 او اي فاليو تانية هتبقى هي دي الديفولت. فانا مش عايز انه يحصل فولس رو، ان هو بعد ما يطبق الكيس اللي مثلا كان باعت له نفترض الفاليو 2 وحب هو يطبق الفاليو 2 بعد كده ما ينزلش على الديفولت، فبحط بريك بعد الامر اللي المفروض ان هو ينفذه عشان ما يخشش في الكيس اللي هي الديفولت في حاله ان هو خلاص عمل ماتش مع الكيس الصح. هنا لو حطيت كيس 2 وجيت نفس الكلام برضه بس هغير رساله وبالمره برضه نعمل كيس 3. كيس 2 مثلا هنقول ان السبيشال فرنش اونيون سوب. في كيس 3 مثلا هنقول السبيشال اللي هو هيبقى meat chops with mashed potatoes وسلطة خضراء عندي جرين سلطة. ديفولت بقى اللي هو اي فاليو ما عدا اللي هو ال 1 and 2 and 3، اي فاليو another value هيبقى مثلا fish and chips. هنا الكود اوضح بكتير من اللي هو الاف else واسهل، مجرد ان هي كيسز بيماتش معاها. طيب عايزين نطبع بقى النتيجة بتاعت الكود دوت، فهنيجي هنا مثلا هنعمل بقى بعد الجزء البي اتش بي دوت هنعمل هنا مثلا header 2 ونقدم الوجبة بتاعت سبيشال اللي هتقدم today's
special is، ونطبع بواسطة ال PHP القيمة بتاعت الفاريبل اللي هو السبيشال echo السبيشال، وبكده بنكون انتهينا من الملف دوت. ممكن ان احنا نعمل له تيست. هو بس هنحتاج ان احنا في بداية الحلقة ان احنا زي ما اتعودنا بنعمل الياس في الاباتشي للفولدر اللي احنا شغالين عليه الكود بتاع النهاردة. ده فولدر اللي هو الكود بتاع النهاردة. فهنيجي هنا في الاباتشي هنقول له ان احنا عايزين alias directories، عايزين add alias. هيسألنا كالعادة انتوا عايزين الالياس تبقى ايه، نخلي الالياس مثلا فيديو 3، وهيسألنا على مكان الفولدر اللي هو لما بنكتب الالياس بيروح ليه. هنقول له الفولدر دوت alias created، وهيعمل طبعا start اهو بقى active وضاف الالياس الجديدة اللي هي فيديو 3. نقدر بقى دلوقتي نتست local host slash video 3. بعد كده بنكتب اسم الملف اللي احنا عايزين نشغله. عندنا الملف هنا اللي هو weekday.html. نرجع الاسم تاني weekday سوري هنا مكتوب ايه مش ايه. طيب هنا هختار اي value Friday for example، هيطلع result من الفايل اللي هو cooking.php. ونلاحظ هنا ال URL عشان الجيت حاطط هنا علامة استفهام question mark، وحاطط بعدها الquery string، وحاطط الفاريبل اللي هو الدي ده هنا اللي هو اسم الدروب داون ليست اللي احنا مستعملينه، او اللي هو select control بلغة ال HTML اللي احنا مستعملينه معانا. طيب جاء الوقت ان احنا نبدأ شوية ان احنا نحاول نخلي مش محتاجين ملفين. يعني احنا دلوقتي عشان نعمل الفورم نعمل ملف اللي هو اللي زي مثلا الملف بتاع weekday.html وcooking.php اللي يستقبل مننا الاختيار اللي اليوزر اختاره ويظهر لنا النتيجة. طب لو عايزين نعمل قصة شبه كده في ملف واحد بس، الملف الواحد بس دوت مثلا نتشيك وهو بيفتح اذا كان اليوزر عمل سبميت او ارسل داتا، ولا اول مره بيفتح الملف دوت، وبناء عليه نعرض له الفورمه ولا نعرض له النتيجه بتاعه الرد بتاعه الفورمه. طيب نشوف الاكزامبل دوت مع بعض. هنسمي مثلا الاكزامبل الجديد دوت هنسميه more creative. نعمل له سيف. احنا هنا ما اخترناش نوع اللانجوج اللي احنا شغالين بيها، بس مفيش مشكله. ممكن هنا برضو واحنا بنعمل سيف نوضح له ان احنا هنشتغل PHP، ونعمل الملف اللي قلنا اسمه more creative. طبعا هو مش بيحاول يساعدنا عشان انا نسيت اقول له view syntax، اقول له ان ده PHP. هنا في الملف اللي بعمله هبدأ اشتغل ان انا هرسم اللي هو الفورمة. طيب هو دايما لازم ارسم الفورمة؟ لا، لازم رسم الفورمة دوت يكون مقرون بشرط. يعني اذا كان اليوزر عمل submit ولا ما عملش submit. ازاي بقى الكلام دوت؟ هاجي هنا هقول له PHP هقول له هنا ان انا عايز يبقى ال if statement اتشيك بيه هل اليوزر داس على زر سبميت ولا ما داسش على زر سبميت. يعني هو بيحمل دلوقتي بعد ما اليوزر ارسل بيانات، ولا دي اول مره تحميل للصفحه. فاقدر هنا اسال is set
set دي بتستفسر اذا كان في variable واخد قيمه ولا لا. الفاريبل اللي انا هستفسر عنه بالفانكشن اللي هي is set، هستفسر عن الفاريبل اللي هو $_ فيلد اسمه submit. احنا عندنا في زرار زرار submit ده ممكن هو نفسه لو الزرار النيم بتاعه submit فهو بيرسل value معنونة باسم الزرار دوت. طب اذا الزرار ده بيرسل امتى؟ اذا اليوزر ضغط عليه وعمل ارسال. طب اذا هو ما ارسلش حاجة، يعني ما داسش على الزرار دوت، نستشف من كده ان دي اول مرة تحميل للفورم، يعني الفورم ديت ما اتندهتش قبل كده. ففي الحالة ديت if ان هو not is set، يعني الفاريبل ده مش واخد قيمة، يبقى ديت اول مرة تحميل للفورم. ساعتها ارسم له الفورم بكود HTML، يبقى مثلا فورم الاكشن. هنا الاكشن انا مش عايز احدد ملف جديد، انا عايزه يبعت لنفسه. طيب عشان يبعت لنفسه انا عايز نفس اسم الملف اللي انا شغال عليه دوت يبعت له. يعني مثلا لو الملف بتاعنا morecreative.php يبقى هيبعت الملف نفسه اللي هو morecreative.php اللي هو الملف احنا ما عملناش extension. طيب خلينا نعمل له زي save نقفله، وخلينا نعمل له extension .php، وخلينا نرجع تاني نفتح نفس الملف اللي هو morecreative.php. طب انا ممكن اكتب هنا مباشره اقول له ان الاكشن انك هتصمت لي ملف اسمه morecreative.php، لكن ممكن الاذكى من كده ان اخليه هو بنفسه يكتشف اسم الملف اللي مكتوب فيه الكود. ازاي اعمل حاجه زي كده؟ ممكن اجي هنا في الاكشن اقول له echo $_server of special variable. السيرفر دي بتجيب سبيشال فاريبل على مستوى السيرفر. فاريبل هنا سبيشال فاريبل اسمه php_self. php_self دوت في نفس اسم الصفحة اللي احنا شغالين عليها. يبقى هنا لما يبتدي يعوض عن $_server of php_self هيجيب نفس اسم الفايل اللي هو morecreative.php. يبقى هنا خليته هو دايناميكالي يعرف او يتعرف على الملف اللي شغال فيه الكود دوت، ويخليه يبقى هو الاكشن بتاعه اللي هو في الاخر هيبقى نفس اسم الفايل. بقيت الفورم ان انا هحدد برضو الميثود بوست. لو تلاحظوا انا هنا بستلم بالبوست اذا كان هو داس على زر سبميت ولا لا من خلال البوست مش الجيت. يستقفل الفورم، دي قفلة الفورم. جوه الفورم هكتب له بقى مسج enter your age، هحط له input، والتايب الانبوت ده هيكون التايب بتاعه تكست. النيم هيكون النيم اللي هيبعته لي على السيرفر اللي هو age مثلا، ده محتاج بس هيتكتب فيه مثلا رقمين ولا حاجة، فممكن السايز بتاعه مش كبير، السايز بتاعه 2. self closing. هنا بعد كده الانبوت اللي هو زرار submit، التايب بتاعه submit. سوري. والنيم، النيم ده مهم جدا عشان انا بتشيك اذا كان هو داس على زرار submit، فالنيم هنا لازم يكون submit. زرار submit ده مكتوب عليه او الفاليو بتاعته جو، يبقى انا هنا بتشيك انه اتبعتت لي الفاليو جو دي ولا لا في الامر اللي فوق if is set $_post of submit هيبعت لي الفاليو جو دي بتاعت الزرار. ممكن حد يستغرب انه انت حتى الزرار بيبعت فاليو، مش بس التكست فيلد اللي هو الايدج دوت بيبعت فاليو، لا ده كمان الزرار بيبعت فاليو. كل حاجه عندي في الفورم بتبعت فاليو.
يمكن ما كنتش بهتم بيها، لكن هنا بقت مهمه لانها هتقول لي اذا كان هو اليوزر داس على السبميت ولا دي اول مره تحميل فتظهر الفورم. يعني اذا ما كانتش ديت ما كانتش اتبعتت الفاليو بتاعت السبميت فهنا هيظهر لي الفورم. طيب يعني تلاحظوا ان بدات ان انا ادخل جزء HTML كنتيجه للاف ستيتمنت. يعني البيز ده مفتوح وكانه بيتضمن جزء ال HTML دوت. طيب هحتاج هنا نقفل بقى البيز اللي انا فتحته بتاع الاف، فهاجي هنا اقول له كPHP وهقفل هنا البيز دوت اللي انا فتحته. يعني هنا بقفل، حتى هو السبلايم تكست بيعلم لي انت بتقفل البيز ده اللي انت فتحته فوق. يبقى المفروض ان لو الشرط بتاع الاف متحقق بيعرض لي الفورمه ديت. طيب لو مش متحقق بيرد على الفورمه ديت. يعني يكون هنا بقى ساعتها يبقى داس فعلا على السبميت وفي فاليو تكونت اللي هي نتيجه الضغط على زر السبميت. else في حاله الelse هبتدي ان انا ابروسس الداتا اللي مبعوته لي من الفورم. مثلا هبدا بالفاريبل اللي هو الايدج اللي مبعوت لي، اللي هو الايدج النيم بتاعه ايدج. اقول الايدج equal $_ post of الايدج. ابدا بقى ممكن ان انا هاندل بقى زي ما عملنا قبل كده، اقول له if مثلا على سبيل المثال كانت $age greater than or equal 21. in this case هن echo مثلا you may be working now و else echo you may be studying now. طيب يبقى احنا هنا عندنا البيز بتاع الالس اللي هو بيقفل اللي هي الالس الكبيره اللي هي تبع الاف، بنشوف اذا كانت عمل سبميت للفورم ولا لا. وجوه داخليا في النستد اف اللي هي بتشيك اذا كان الايدج اللي بعد ب 21 ولا لا. هنا ميزه الكود ده ان احنا ما عندناش ملفين، هو ملف واحد مور كريتيف، والملف دوت يعرض الفورم يعرض الرد بتاع الفورم. وده اكثر ابداعا من ان احنا نحتاج لملفين. الفورم ديت بتسبميت نفسها من خلال ان هو بييكو نفس اسم البيج بالفاريبل $_server ده سبيشال فاريبل بين تو سكوير براكتس php_self اللي هو بيعبر عن نفس اسم البيج نفسها. لو عايزين نعمل تيست للكود دوت فهنيجي نغير اليو ار ال هنا بقى. اليو ار ال اللي احنا مستعملينه هنستعمل url morecreative.php. هنلاحظ هنا ظهرت لي الفورم. ليه ظهرت لي الفورم؟ لانه هنا نفذ الجزء ده اللي هو بيظهر الفورم. طيب هكتب الايدج 38 جو. قال هنا you may be working now. لما دوست جو هنا بدأ ان هو في الريكوست اللي بعده يبدأ ان هو بيستقبل الفورم، بيبتدي ان هو يشوف هل في فاريبل اللي هو بتاع السبميت واخد فاليو. فعلا لقى فاليو، يعني هو set، يعني مش هيبقى not الست، لا ده set بالفعل في فاليو. فيبتدي ينفذ الجزء بتاع الelse ويبدأ يبروسس الفاليو ديت ويبدأ بناء عليها يطلع لي الجملة بتاعت you may be working now. هنتكلم دلوقتي على موضوع بسيط، والموضوع بتاعنا ان احنا ممكن لو عايز تincrement variable فانت ممكن تقول له الفاريبل ده equal الفاليو الأصلية +1، او ان انت ممكن ببساطة تقول له بلس في كود بسيط جدا زي الكود دوت.
لو عندك التوتال ايكوال 10 فبتقول له التوتال بلس بلس، لو جيت بعدها بتيكو التوتال. خلينا نتست الملف دوت. طلع الفاليو 11. طيب وبالمثل لو انت كنت عايز تنقص الفاليو بتاعته، ف يعني عايز تعمل ماينس ماينس، هنا طلع الفاليو 9. في الحالة ديت ان الديكريمنت اللي هي ماينس ماينس بتنقص بمقدار 1. طبعا بيصادف ان يكون في امر من الستيتمنتس اللي احنا بنكتبها عايزين ننفذه اكتر من مره. يعني مثلا بنقرا من داتابيز، فعايزين نعمل زي لوب تعدي على كل ريكوردز اللي في الداتابيز لغايه لما تقرا الجدول كله، او عندنا مثلا ملف فيه اكتر من سطر عايزين نقرا كل سطور الملف ده التكست فايل لغايه لما نبقى قرينا الملف كله للاخر. ففي الحاله دي بنحتاج نتعلم كونسبت جديد، الكونسبت بتاع اللوب، ان احنا لو هنبتدي ندخل البي اتش بي في لوب بحيث انها تفضل تنفذ حاجه كذا مره. فهنا بنقول ان مثلا لو كان عندنا الوايل لوب، دي اول مثال على اللوبينج، اصبح ان احنا في الوايل لوب دي في سطر بيتنفذ او في مجموعه سطور اللي هي دو ذيس، ممكن يكون جوه البلوك بتاع اللوب دوت سطر او اكتر، بيتكرر البلوك دوت وبيتنفذ اكتر من مره. طب هنا هيتنفذ لما نهايه؟ لا، هو بيتنفذ طول ما الكونديشن اللي احنا مدينهوله بين القوسين بتوع الوايل متحقق. يعني طول مثلا ما وصلش لنهايه الملف فهو بيبدا يقعد يقرا سطر بسطر مثلا. يعني هناخد مثال على كده، مثال ان احنا عندنا هيبقى فيه زي فورم. الفورم ديت بسأل اليوزر يعني يكتب لي اي رقم هو عايزه. مثلا كتب لي مثلا 7، فبطبع له مربعات الاعداد اللي هي قيمة الرقم في نفسه من 1 ل7 مثلا، مثال زي كده. المثال ده هحتاج فيه الوايل لان هنفذ عملية اللي هي بتاعت ان نحسب السكوير، المربع بتاع الرقم نضرب الرقم في نفسه. هحسبها بعدد الارقام اللي هيديهاني، فمش عايز اعيد الكود، يعني ما اقعدش اعمل كوبي وبيست لنفس الكود، انا عايز يبقى عندي ديناميكيه في التعامل. طيب نشوف المثال دوت نشتغله مع بعض. هسميه مثلا squares.php. في المثال دوت هيكون عندي في مثلا زي فورم كده، وفي الفورم ديت ببتدي ان انا بقول له ان هو يكتب الليميت، انه اخر رقم عايز اجيب السكوير بتاعه هيكون كام عشان ما اشتغلش لما نهايه. طيب هنا نعمل الموضوع ده بالطريقه اللي اتعلمناها من شويه في المثال اللي فات، تبقى هي ملف واحد squares.php، او هو ملف واحد squares.php، ولا نعمل ملفين؟ لا، نخلينا عشان ننسق المعلومه نعمل ملف واحد. فهنا مش دايما هيطلع لي الفورم ده، انا لازم اسال الاول هل هو عمل بوست ولا لا. فهبتدي ان الاول قبل الفورم كان المفروض ان انا اكون عامل php، واسال هنا هل هو ضغط على زرار السبميت ولا لا. طيب في حالة ان هو ضغط على زرار السبميت هقسم له الفورم الموجودة عندنا هنا. في حالة ان هو ما عملش كده، في الكيس ديت هبدأ ان انا هعمل اكشن مختلف، ان انا هبتدي استجيب اللي هو عمله جوه الفورم، وابتدي ان انا انفذ كود البي اتش بي بتاعي في الالس اللي هنا. طب اكمل كتابة الفورم اللي انا كنت لسه ما كملتهاش، فهقول له اكشن، اسف مش هقول له اكشن، هقول له هنا الاكشن ان انا عايز اجيب نفس اسم
الملف اللي انا شغال بيه هنا بشكل دايناميك، وده عملناه قبل كده بالكود ده. هنا بيجيب نفس اسم الملف اللي احنا شغالين عليه ويخليه يبقى هو الاكشن بتاع الفورم اللي هيبعت له الريكوست. هنيجي بعد كده هنقول له ان احنا الفورم دي الميثود بتاعه السيندنج بتاعه الداتا، الميثود هتكون ميثود بوست. وبعد كده هنيجي في الفورم نفسها هنطلع له بقى الكلام اللي هو هيشوفه. بس قبل ما انسى عشان ما انساش قفلة الفورم، حطيت قفلة الفورم تحت هنا. هنكتب له بقى ككلام مثلا bend all the squares between 1 and اللي هو هيديهوني كانبوت او اليوزر هيكتبه في تكست فيلد. النيم بتاع التكست فيلد دوت هنسميه مثلا ليميت، ده الليميت اللي المفروض اوصل له ما عديهوش، عشان ما يبقاش تكست فيلد كبير قوي او عريض قوي. خلي السايز بتاعه على الشاشه 4، والماكسيمم لينس بتاع التكست فيلد دوت 4 كاركترز عشان ما يكتبش ارقام كبيره قوي، ويدخل البي سي في لوب تحتاج لفات كتيرة جدا من الكمبيوتر عشان يخلصها. فهحدده مثلا ماكسيمم يكون 4 خانات الرقم اللي هو هيكتبه. وهنا طبعا لازم يبقى فيه زرار عشان يسبمت من خلاله، ده مهم جدا، اللي هو زرار السبمت اللي هو التايب بتاعه سبمت والنيم بتاعه سبمت. والنيم ده هنا عايزه سبمت يكون زي نفس اسم النيم اللي انا بتشيك اذا كان هو عمل بوست ولا لا، فالنيم هنا سبمت. وممكن الفاليو بتاعته مثلا الكلمة اللي هتظهر اليوزر عشان يدوس على الزرار جو. ومع ان هو بقى يبتدي انه يتعامل مع الفورم ويبتدي ان هو يسبمت، هبتدي ان انا هندل ايه اللي بيحصل في حالة السبمت. هنا عندي في الالس، فابدا ان انا اقول في الالس ان انا هيجي لي الفاليو بتاعت الابر ليميت، هستقبلها في variable اسمه upper limit equal $sign post وهستقبل الفاريبل. من ميزة الطريقة دي ان يبقى قصادي الفورمة، فبقدر هنا اجيب بدقة اسامي النيم بتاع الفيلدز اللي انا هشتغل عليها. فانا عندي هنا limit هاخده بس كوبي بيست هنا، بدل ما احتاج اروح لملف تاني HTML اللي هو ملف واحد في الكود البي اتش بي وإيراد اللي بستقبل منه الكود دوت. وهنا عندي هعمل اللور ليميت ده مثلا ب1. انا عايز اتحرك ما بين اللور ليميت والابر ليميت بحيث ان اطبع له كل السكويرز بتاعت النمبرز دي على الشاشه. فهعمل هنا لوب. الكونديشن بتاع اللوب ديت انه طالما الكونديشن اللي طول ما هو بتقول اللوب بتشتغل طالما انه اللور ليميت طالما انه اللور ليميت less than or equal الابر ليميت، طالما انه ما وصلش للابر ليميت ساعتها هينفذ الكود دوت. في الكود دوت هايكو او هطبع على الشاشه اللور ليميت multiplied by اللور ليميت الجملة دي كلها عايز أكونكاتينيت معاها حاجة معروفة في ال HTML اللي هي مسافة ampersand non breakable space
بار دي بتدينا مسافة، يعني امبرساند نون بريكابل بتدينا مسافة كأنك دوست على زرار السبيس في الكمبيوتر. فهنا هيطبع هنا في الايكو مثلا 1 multiplied by 1 اللي هو اللور ليميت، فهيطبع 1. طيب هيفضل يطبع 1 بقى لما لا نهاية؟ لا، انا عايزه يتحرك، فعشان يتحرك هقول له هنا انه اللور ليميت بلس بلس اللي احنا اتعلمناها النهارده. فهنا هيزود اللور ليميت، يعني مثلا دخل اللوب نفذ الامرين دول، بعدها خلاص اصبح اللي هو اللور ليميت بقى ب 2، يبتدي ان هو يجيب النتيجه بتاعت 2 multiplied by 2 اللي هي 4، بعدين يحط سبيس، بعدين يجيب نتيجه 3 multiplied by 3 اللي هي 9 مثلا، يكتبها على الشاشه ويحط سبيس، وهكذا. يبقى انا هنا بشكل انتليجنت اصبحت متمكن من ان انا ما بحتاجش اعيد كتابه السطور، وبقيت دايناميك ان اليوزر وات ايفر الليميت اللي هو كاتبه كام هطبع له السكويرز اللي هو بيسأل عليها كلها. طيب اصبح كده البرنامج جاهز ان احنا نعمل له تيست. احنا سميناه سكويرز، فهنيجي هنا هنشغل الفورمه اللي اسمها سكويرز. بدأ هنا فعلا بيسألني بيقول لي بنت هنا في بس تيبو ميستيك، بنت ذا سكويرز بنت ذا سكويرز between 1 and، هنفترض مثلا قلت له and 9. هنا في غلطة تانية، الجو ده طالع تكست فيلد، كان المفروض ان احنا نعمله submit، ودي غلطة كويس ان اخدت بالي منها. نفيش تاني وكده زرار، طبعا هنا التايب ده مهم، بتحدد اذا كان تكست ولا submit اللي هو الزرار بيعمل submit. فانا بعتذر سوري، كنت عامله ان هو تكست والمفروض يبقى زرار. فانا طبع لي السكويرز اللي هي من خلال السطر بتاع ايكو lower limit multiplied by lower limit، فطبع 1 multiplied by 1 زي ما شايفين اهو، و2 multiplied by 2 وهكذا لغاية 9 multiplied by 9 اللي هي 81. هنا مش ده بس الفيرجن اللي احنا ممكن نتعامل معاه من الوايل، في فيرجن تاني من الوايل لوب اللي هو مش بيشترط ان يكون الشرط متحقق عشان يبدأ اللوب. في فيرجن تاني مش وايل، بيبقى دو وايل، يعني يبدأ يشتغل وبعدين بعد اول iteration او بعد اول لفة او بعد اول لوبينج عمله يبدأ ان هو يسأل هل الكونديشن بتوعه ولا لا. ميزة السينتاكس دوت عن السينتاكس اللي فوق ان السينتاكس اللي فوق لو الكونديشن مش متحقق فولا iteration هيحصل ولا لفة هتحصل، لكن في الاكزامبل اللي هو لو بنستعمل دو وايل، في حالة الدو وايل بنلاقي ان هنا اكيد الاتريشن الاولاني هيتنفذ بغض النظر الشرط متحقق ولا لا، يعني اتليست اللوب الاولانية متنفذة في كل الاحوال. طيب نشوف دوت بشكل عملي بسيط. فممكن هنا نعمل هنا في دوت نقول ان هو الفيو السينتاكس هيكون PHP، وهنسمي الملف دوت مثلا testing while forms while syntax. دوت PHP. فأثناء التستنج احنا عايزين نجرب، فلو مثلا خدنا سينتاكس زي دوت، في السينتاكس دوت احنا بنقول له ان انت يعني انت عندك هنا في السينتاكس دايما هتبدأ انك انت طالما انه الاكس ايكوال 700، في حالة الاكس ايكوال 700 اللوب شغالة. طب الاكس اصلا مش ب 700، الاكس ب 100. طب هيشتغل اللوب ازاي؟ يبقى اللوب ديت مش هترن ولا ما، يعني مش هيطبع حاجة خالص، مش هيطبع كلمة راننج ديت
ولا مرة هنشوف اللوب ديت running خالص. طيب خلينا نشوف دلوقتي ان احنا ممكن تيست الكلام دوت ونتأكد منه بان احنا ادي الملف اهو اللي هو testing while syntax، هنتستو عندنا هنا في البراوزر. مفيش حاجة خالص طلعت، لان هنا مفيش اي فرصة ان هو يخش جوه اللوب، لانه الاكس ب 100 ولازم الاكس تكون ب 700، فمفيش ولا iteration ولا حتى الايتريشن الاولاني ولا مرة اللوب ديت اشتغلت. طيب لو غيرنا السنتكس بدل ما هو كده، انا كده عملت له زي كومنت، خلينا السنتكس كده وعملنا تيست، كتب هنا running. طيب ازاي كتب running؟ لانه هنا كل اتغير انه السنتكس بدأ بدو، وبعدين لما يشتغل اول لوب يبدأ يتست while الاكس equal 700، لان مش متحقق فهتطبع running مرة واحدة بس اللي هي المرة الاولانية اللي ضاعت فيها اللوب معانا. يبقى ده الفرق الرئيسي ما بين الوايل والدو وايل، ان هو مكان التستنج بيبقى في الاول. طيب نرجع للمثال اللي احنا كنا اشتغلناه من شوية، المثال اللي هو اشتغلناه بتاع السكويرز. طيب في المثال دوت، ماذا لو انه اليوزر كتب مثلا value، الفاليو ديت اقل من الليميت، يعني مثلا كتب value -3 مثلا، يعني في حالة ان هو كتب value -3، فهنا في اول مرة وهو بيقارن while انه اللور ليميت less than or equal الابر ليميت، هنا -3 ديت هتبقى اقل من اللي هو اللور ليميت، فمش هينفذ اللوب خالص، مش هيطلع حاجه على الشاشه. نفترض ان انا عايز لسبب ما اطلع اول iteration اظهر على الشاشه نتيجه -3 ديت سكوير، او حتى مش -3، اطلع حتى اللور ليميت اتليست اللي هو ب1 دوت اطلعه اتليست مره واحده على الشاشه. فكل اللي انا عايز اعمله عشان اضمن ان الايتريشن الاولاني يشتغل في كل الاحوال، ان انا هنقل الوايل كات احطها تحت في نهاية اللوب، وابدأ هنا بدو. طيب نتست السنتكس دلوقتي دوت هيفرق معانا في ايه؟ سكويرز، هنا في غلطة صغيرة، ان الوايل بتعتبر ان السطر دوت هنا لازم يتحط له سيمي كولون، السطر بتاع اللي هو الكونديشن، فهنا حطيت له السيمي كولون. لو جيت بقى دلوقتي تيست، بدأت مثلا كتبت value زي -3، المفروض انه في العادي لو دي الوايل مش الدو وايل ما كانش اللوب هتشتغل، لكن هنا هتشتغل اول iteration بس وتجيب لي الفاليو 1. لو عايزين بقى اللوب تكون محددة بعدد، يعني رقم مثلا 10 لفات مثلا، او احنا عايزين اللوب دي ما تعديش 10 لفات، فعايزين عدد اللفات يكون تمشي عليه اللوب عدد معلوم بالنسبة لنا، مش عدد مجهول. فهنا ممكن نستعمل طريقة تانية لللوبينج غير الوايل خالص، الطريقة ديت اللي هي الفور. في الفور ديت بنعمل جوه القوسين دولت بنعمل 3 حاجات، بنقول له الانيشال فاليو اوف ذا كاونتر، العداد مثلا يبدأ من 1، والكونديشن مثلا العداد دوت يبقى اقل من 11، يعني ما يعديش 10 مرات، والنيو فاليو اوف ذا كاونتر ممكن مثلا تبقى ان العداد ده يبقى بلس بلس، نزود مثلا القيمة بتاعته بواحد في كل لفة. وهنا دوزيس بقى نكتب الكود اللي هو هيتنفذ بدون ما نهتم بقصة العداد والتعامل مع العداد، خلاص نكتب بس الكود اللي احنا عايزينه يتنفذ في كل لفة. ممكن ناخد مثال على كده، لو عايزين مثلا نطبع جدول مثلا 13 جدول ضرب بتاع 13 مثلا، يعني 13 في 1، 13 في 2، 13 في 3 لغاية 13 في 10، حاجة زي كده. فهناخد مثال على دوت، ان احنا هنعمل ملف جديد، ملف PHP،
حفظت الملف دوت مثلا ده for loop example .php. وهنا هبدأ بقى الملف دوت هبدأ عندي هنا في البادي php هنعرف مثلا المتغير اللي هو number الفاريبل دوت بيعبر عن مثلا النمبر اللي احنا عايزين نطبع الجدول بتاعه اللي هو مثلا number 13. هنيجي نعمل بقى الفور لوب زي ما احنا قلنا عندها الانيشاليزيشن اللي هو الانيشال فاليو بتاعت الكاونتر او اللي هو العداد. الكاونتر في الاول هيكون مثلا ب1. بعد لو احنا عايزين اللوب ديت هتشتغل هيبقى عندنا المفروض ان في كونديشن اللوب ديت ما تتجاوزش الكونديشن ده خالص. فالكونديشن هيكون ان احنا عندنا الكاونتر يكون less than or equal 10. طبعا ممكن less than 11 هي كأنك بتقول less than or equal 10. الكاونتر بقى عشان يزيد واللوب تتحرك فهيبقى عندنا الكاونتر ده نزوده بالانكريمنت كاونتر بلس بلس. جوه بقى البادي بتاع اللوب هطبع بقى الجدول اقول له ايكو دولار ساين نمبر اللي هو 13. علامة المالتيبلاي ممكن مثلا كده دي علامة المالتيبلاي multiplied by يعني دولار ساين الكاونتر اللي هو ماشي معانا جوه اللوب وبيتغير الفاليو بتاعته مع كل لفة equal. وبعدين هنا هقوم حاطط الدوت عشان اكون كاتينيت واحط هنا بين قوسين الكالكوليشن بقى اللي هو خلي بالك من حاجة النمبر multiplied by الكاونتر دي محطوطة جوه 2 دبل كود يعني مش هيضربهم في بعض هيطلع بس مثلا 13 في 1 مش هيضرب equal ويستنى. الضرب بقى او الحسبة نفسها او الحساب الكالكوليشن هيتم في الجزء اللي بين قوسين ده اللي هو number multiplied by الكاونتر. ولو انا عايز بعد كل يعني سطر يبقى فيه السطر يبقى فيه الحسبة جاية في سطر جديد او في نيو لاين يعني ممكن ان انا اعمل بريك لاين بلغة HTML اللي هو BR/. لو انا حبيت تيست ال PHP فايل دوت احنا سميناه for loop example. هنا في error هنا في missing الدولار ساين الاسم اللي هو الكاونتر بلس بلس. عملت سيف ريفريش. هنا زي ما انتوا حضراتكم شايفين في الجدول الطبع اللي هو جدول 13 تيبل لغاية 10 وبيكالكليت الفاليو زي ما انتوا شايفين بعد كل طباعة. اخر حاجة هنعملها النهاردة ان احنا عايزين نعمل زي فورم. الفورم ديت نسأل اليوزر مثلا انت عايز كام كولم انت عايز كام رو ونطبع له دايناميكالي HTML تيبل او نرسم له بمعنى اصح تيبل على الشاشة على حسب عدد الروز والكولمز اللي اليوزر حددها. فهنبدأ المثال دوت في الملف جديد هنبتدي ان احنا نحدد زي ما بنعمل كل مرة. وهنيجي هنا هنحفظ عشان ما ننساش dynamic table.php. عندي هنا البادي هبتدي ان انا هقول له في البادي دوت يرسم لي الفورم. وهتقولي ليه ما قلتش في الاول
if is set هقول له ان انا عايز الفورم تفضل ظاهره في كل الحالات، فمش هعملها مشروطه بحاجه، حاططها في الاول دايما هتظهر. دي فكره جديده برضه. الجدول اللي انت بتحدد انت عايزه كام رو كام كولم في فورمه، وتحت بيظهر لك نتيجه اللي انت عملته ده في تيبل، بغض النظر عن اللي انت عملته دايما الفورمه ظاهره. نشوف الفكره دي مع بعض. هنا هقول له الميثود، اذا كانت الميثود هتكون بوست. هنا هقول له الاكشن بقى، الاكشن هو هيبعت لمين، عايز اخليها سيلف سبميتنج او يعني بتسبميت عن نفسها، فهخليها هنا الاكشن ما يكافئ انها تسبميت الفورم على نفس الملف PHP دايناميكالي. ممكن اجيب اسم الفورم الكود اللي انا بكتبه ده، بدل ما احدده مثلا بدايناميك تيبل دوت PHP، لا ممكن اخليه دايناميك عشان الكود ده لو حطيته في اي ملف مسميه اسم تاني يشتغل برضه، حتى لو مش مسمي الملف دايناميك تيبل دوت PHP يشتغل. اللي بعمله دوت بروفيشنال اكتر. هنا هقول له echo $_ بين سكوير براكتس ده سبيشال فاريبل تبع السيرفر، بيجيب لي الفاريبل السبيشال اللي هكتبه ده اللي هو PHP underscore self. الفاريبل ده اللي هو PHP self closing بتاع الفورم. رسالة بقى نحطها لليوزر، نقول له enter number of rows، ونيجي هنا نديله input التايب بتاعه text، والنيم هنا يكون rows، ده النيم اللي هيتبات لل PHP، النيم ده rows. ويكون عندنا هنا اللي بعد كده ان احنا نقول له enter، او مش ضروري نقول له enter زي النمبر، نقول له على طول and columns، وبعدين هنا نديله input، الانبوت دوت text، والنيم هنا هيبقى columns. في مشكلة columns. وطبعا يبقى فيه زرار يعمل من خلاله عملية السبميت input type submit، والنيم submit، والvalue يطلع له رسالة هنا ان هو على الزرار، يكتب له هنا ان انت عايز تدوس الزرار دوت عشان تدرو تيبل، يرسم الجدول. بعد ما خلصنا الفورم نبدأ بقى في كود ال PHP ده كده HTML PHP، الكود اللي هو الاستجابة للفورم بوست او submit. اول حاجة عشان ما ينفذش الكود دوت دايما نتشيك طبعا على if انه هنا is set، مش النفي لا is set، انه فعليا كان عندنا $_ underscore post square brackets، حط هنا اسم النيم بتاع الزرار اللي هو submit. إذا كان دوت حاصل يبقى هي ده هو عامل بوست. في الحالة دي في تقريبا قوس ده فوق، نبدأ نقسم التيبل بتاعنا. التيبل هيكون بأمر ايكو، التيبل نفسه تيبل الويتس، مش عايزين ناخد العرض الكامل بتاع الشاشة،
ممكن مثلا نخليه 90% بس من عرض الشاشة 90%. border عشان يبقى دي border ميبقاش borderless border equal 1. cell spacing اللي هي السبيس بالبيكسلز بين السيلز عشان متبقاش السيلز متلاصقة في بعض بتاعة الجدول فتبان أكتر. cell spacing بال HTML مثلا نخليها 5 بيكسلز. دي كده ال opening tag بتاعة التيبل. طيب عايزين بقى نعرض يبقى عندنا في لوب تعرض الروز جواها لوب تعرض الكولمز اللي هي سيلز. طيب فيبقى عندنا في لوب مثلا $r اللي هو row number equal 1 والدولار r. طب في نقطة هنا، طب احنا هنعرف منين ايه هو بعد عدد الروز قد ايه والكولمز قد ايه؟ يبقى احنا هنا مطالبين ان احنا نستلم الفاليو اللي بعتها من السبميت قبل ما نكمل. فهنقول هنا $rows equal $underscore post of square brackets number of rows وعدد الكولمز ده اللي هو number of columns. طيب هنا في اللوب احنا عندنا في الشرط اللي تفضل اللوب شغالة طالما ما هو متحقق. الشرط بيقول ان انا عندي يكون $r اللي هو الفاريبل اللي بيعبر عن عداد بتاع الروز في الإيتريشن او في اللفة الحالية. بنقول ان هو يكون اقل من او مساوي $rows وهنا $r بلس بلس عشان انكريمنت واللوب تفضل تعمل الإيتريشن. نقدر هنا نقول له ان هو هيأيكو ان ده رو جديد بال HTML اللي هي tr. وعشان منساش اعمل الكلوزنج بتاع tr يبقى هيأيكو الكلوزنج بتاع tr. ادي كده رو. طيب جوه رو دوت في بقى اللي هما السيلز او اللي هما الكولمز. فهعمل لوب تانية بلاش كده عشان ممكن تتلخبطوا. طيب فور واقول له هنا اللوب الجديدة هتبقى مثلا الفاريبل غير الار ما تستعملش بقى الار استعمل فاريبل مختلف فتخليه مثلا $C حيث السي دوت اللي هو بدل الار ده بيعبر عن الكولمز. $C equal 1 $C less than or equal $columns $C بلس بلس. جوه بقى اللوب اقدر ان انا هايكو السيل نفسها اللي هي هتبقى عبارة عن TD اللي هي تيبل داتا بلغة ال HTML. ومثلا ممكن نحط جواه اي نص او مسافات احنا منعرفش النص اللي اليوزر عايز يكتبه فهنحط له سبيس مثلا اللي هي non breakable سبيس بار اللي هي سبيس واحدة بلغة ال HTML. ونيجي في النهاية خالص ما ننساش ان بعد اللوب الكبيرة اللي هي بتاعت الروز لازم نعمل الكلوزنج بتاع التيبل تاج اللي هو هنيكو الكلوزنج بتاع التيبل تاج اللي هو كلوزنج بتاع التيبل. نعمل سيف ونيجي نتست الملف ده. قلنا اسمه dynamic table .php. طيب
enter the number of rows. مثلا انا عايز 7 rows. number of column عايز مثلا 4 columns. دول تيبل، عمل دول التيبل زي ما حضراتكم شايفين، والتيبل دوت 90% من مساحة الشاشة. حتى لما باجي بغير الويتس بتاع الشاشة بيبتدي إن هو يتغير مع الويتس بتاع التيبل. بكده بنكون شوفنا مثال دايناميك للشغل بتاعنا، ونكون قدرنا إن احنا نعمل تيبل بشكل دايناميك.